عسلامة، وينكم؟ شنو احوالكم؟ شوفوا، اليوم اخترت اللي انا ما نخرجش ستوريات وما نحكيش. جيت توا وصلت المطار تونس كرتاج، وين باش يخرج جثمان المرحوم حسان الذيبي اللي توفى مقتول من قبل الشرطة الفرنسية. جيت قدام المطار، بسم الله ما شاء الله، العباد من عائلته، العباد ما نعرفوهمش، الصحافة، الناس، الشرطة. مانيش باش نصور لكم حتى شيء. نخير اللي انا ما نصورش على خاطر الاستغلال متاع المواضيع هذه، كما قاعدة نشوف في برشا ناس تجي وتستغل المواضيع هذه الحساسة وتصور وتبدا تقرب، وعائلته ناس موجوعة مقهورة، حاجتها بحاجة واحدة واللي هو يعطيوهم الجثمان متاع المرحوم خوهم وولدهم، اللي هو خونا وولدنا، يروحوا بيه للقصرين ويقوموا غدوة الصباح إن شاء الله بدفنه. هذا هو اللي حاجتهم بيه. donc أنا احتراما للعائلة هذه، احتراما للروح الفقيد الشهيد.